عليكم، كيفكم بنات؟ شخباركم؟ تاني مرة أجيبكم من مطبخي. هالمرة راح أصلح معاكم كيكة ميلادي. Oh my god! طبعا أول مرة أجرب هالكيكة وإن شاء الله تضبط، يعني عادة الكيكات تضبط معاي فإن شاء الله تضبط. ولا تسألوني ليش أنا حصلح كيكة ميلادي ما أخذها من برا، بس أفضل أشياء البيت. فعلى السريع حطيكم مكونات واعذروني إذا في أصوات في الخلفية ما ناسبتكم بأي شكل من الأشكال. فيلا، أول شي معنا بيضتين وفانيليا. المفروض الفانيليا سائلة بس ما عندي، فأخذت الباودر. وصراحة دائما أضيف ملعقة صغيرة خل مع البيض، لأني مرة ما أحب في الكيك يكون في زفرة البيض أبدا. وكوب سكر، كوب حليب، 3/4 الكوب زيت، طبعا في كاسة بلاستيك لأني أكره أغسل الأشياء اللي فيها الزيت صراحة. فهذا هو المقدار، 3/4 كذا يكون في الكاسة بلاستيك. المهم، وكوبين إلا ربع دقيق، نص كوب شوكولاتة، ملعقتين بيكنج باودر، وملعقة كبيرة نسكافيه، ورشة ملح. راح نصلحهم مع بعض ونشوف ايش حتطلع معانا. طيب، هنا جبت الميزان لأنه أبغى أوزن بالضبط كم كمية الخليط اللي راح أحطه في الصينية، لأنه راح أصلح خليطين. طيب، كانت 178. تمام، الحين صفرت الميزان وراح أخذ كمية بس من الخليط مو كله وراح أضيفه للصينية. طبعا الصينية مبينة كأنها كبيرة بس في الحقيقة ترى هي يدوبك يعني أكبر من يدي شوية. فخلنا نشوف. أنا بس أبغى طبقة خفيفة من الكيك، أبغى تكون نحيفة أبدا، ما أبغى تكون ثقيلة أو عريضة، سوري. طبعا حطوا في بالكم إنها كمان راح تنفش معانا يعني. فنشوف كم حطينا بالضبط عشان تكون الطبقة الثانية. إنك هذه آخر واحدة. طيب، زودت كمان ملعقة بس لأن الستاند مثبت على الطاولة فما أقدر يعني أعنف الصينية، بس أضربوها كذا زي ما انتم شايفين عشان تطلع البالونات والهواء اللي جواتها. عندي إحساس إنها راح تنفش، بس لو نفشت بطريقة مناسبة إني أقصها نصين فالخليط الثاني حستعمله في شغلات ثانية. بس لو زبطت زي ما أنا أبغى حسوي طبقتين بنفس الحجم اللي هي تقريبا 350. كان يعني الخليط كان وزنه 350. اوكي، حدخلها فرن مسخن مسبقا، ولأنه الكيكة نحيفة تقريبا 15 دقيقة حتكفيها. وهذه الكيكة ما شاء الله جماعة أخذت في الفرن صراحة أقل من الوقت. لما شميت ريحتها خلاص مستوية. شايفين كيف ما في ولا شيء في المخلال يعني.
بس ما شاء الله. راح أسيبها شوية تبرد، بعدها راح أسوي الثانية. راح أشيل بس ورق الزبدة، راح أسيبها بعدين تبرد على مهلها على حرارة المطبخ يعني. بس بستنى كذا 5 دقايق عشان أقدر أشيلها من القالب، يعني أخاف عليها وهي حارة حتنعدم علي. ارتفاعها مناسب، حجمها مناسب الحمد لله، فأتوقع إني ما راح أعدل عليها أي شيء. شايفين بنات ما شاء الله الكيكتين كلها استوت بنفس اللون، نفس التحميرة. طبعا زي ما قلت لكم ما أخذت في الفرن تقريبا أقل من 15 دقيقة. أنا فرني مرة حار، فرفعته على أعلى رف فوق، يعني مرة فوق، وخليته على أقل درجة عندي اللي هي 150، وطلعت معاي بهذا الشكل. ما احتجت أشغلها كمان من فوق، بس من تحت، وما شاء الله مرة حلوة وطرية. فراح أدخلها الثلاجة الحين أبغى تبرد، وبعدها أشتغل عليها إن شاء الله. هذا بنات اللي زاد من الخليط، شايفين كيف نونو؟ ترى مرة حجمها قد يدي. طبعا في معلومة ما أعرف إذا تعرفوها أو لا، بس الخليط الزايد أو لو سويتوا كمية كبيرة أو كنتم في يوم فاضيين وعارفين وراكم عزايم الأيام الجاية، فتقدروا تصلحوا الكيك وتسيبوه لما يبرد تماما، وبعدها تغلفوه كويس بنايلون أو سلوفان أو اللي يكون تغليف تمام كويس. وإذا كان من خلال يوم أو يومين ممكن تخلونه في الثلاجة أو تدخلوا الفريزر، وقبل ما تستعملوها. ما أفضل إنه الكيكات بعد التفريز تاخذوها زي ما هي، لا، الأفضل يا أنكم تقصوها من النص وتحشوها، أو تحطوها على الوجه صوص، أو تشربوها بأي شيء يعني. بس مرة حلوة الحركة وتفيد وتختصر كثير وقت. بنات زي ما انتم شايفين خذيت القاعدة وحطيت عليها شوية نوتيلا لأن أبي الكيكة تمسك كويس، وراح أقلب الكيكة هنا. هذه هي، راح أقلبها على الوجه الثاني وأشيل ورق الزبدة. طبعا لسه محتارة إذا راح أشربها بحليب أو لا، لكن الفكرة كلها حتكون بهذه الحشوة. كرانشي مرة لذيذة، كرانشي كريم. ذقتها من زوجة أخوي قبل، بس ما أعرف إذا هذه الشركة أو لا، بس مرة يمي. للي في الباحة بالجرشي أخذتها من بسمة دبي، هذا سعرها. صراحة ما تلقى في أي مكان، فعشان كذا بس شفتها ما قدرت أقاومها. أنا أخذته في الميكرويف شوية وراح أنزله على الكيك. طبعا ما شربتها حليب، خفت تكون مرة طرية وما ترفع، فأنا أبغى شوية كذا متماسكة. طبعا ما راح أوصلها بالمرة لين الأطراف. ليش؟ لأنه راح أحط طبقة كيك ثانية، فراح حتضغط الكريمة وحتطلع كمان هي من الأطراف، حتوصل الأطراف بنفسها يعني مع ضغط الكيك الثانية. طيب هذه هي الكيك الثانية، نفس الشيء راح أقلبها عليها وأشيل هذا، بس ما أقدر أصور صراحة، أحس كذا يحتاج لي مضاربات كذا وأوازن وما أعرف إيه، فإذا قلبتها حرجع لكم. هذه الكيكة الثانية قلبتها خلاص ما شاء الله. اوكي، ان شاء الله تكون متساوية تمام. راح اغطي الوجه بنوتيلا مع شوية من الكرانشي كريم ونشوف ايش حيصير. وهذا الشكل النهائي للكيكة. ما لكم من هابي بيرثداي بأقل الإمكانيات، بس خلاص أحس كذا نبغى نحتفل بسرعة ناكلها وبس. مبسوطة، إن شاء الله يكون الطعم كمان لذيذ. وصراحة أن عندي إمكانيات في الكيك أفضل من كذا، بس ما فيني حال يعني. كنت أبغى بس أسوي شيء بسيط ولطيف أفرح فيه لنفسي، ومبسوطة صراحة فيها ولو إن شكلها شوية غريب. والهابي بيرثداي صلحت بلوز مبشور، بس أهم شيء إنه أحبه. وحاولت أسوي هذه الكيكة تشبهني، أحب الشوكولات أحب الكرانشي،
بس أتمنى تطلع لذيذة. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. وبس رجعت البيت بعد يومي اللطيف الحمد لله، وصلتني قهوتي المفضلة من بارنز، أرسلتها هاجر أختي. شكرا جوج حبيبي، والله لا يحرمني منك يا رب. ونسيت أوريكم الكيكة شو كيف شكلها من جوا، كانت جدا لذيذة، بس أعتقد لو شربت الكيكة حليب حتكون ألذ. وفي نهاية هذا اليوم اللطيف الحمد لله يا ربي على السنين اللي فاتت في خير وسعادة ورضا، والله يجعل الجاي من عمري أجمل وأحلى. طبعا في كثير حيعترضون على يوم الميلاد أو إيش ما تسمونه، كل واحد وقناعته، لكن فكرة يوم الميلاد بالنسبة لي يوم مميز في حياتي، وأحب أصلح فيه شغلات تعجبني أو تميز هذا اليوم عن غيره بدون أوفر أو احتفال بشكل مبالغ فيه. وبس والله الله يبارك لي يا رب في أيامي الجاية، ويجعلها كلها خير وسعادة وتوفيق ورضا يا رب العالمين.